Hi guys، صحة فطوركم، ان شاء الله تكونوا ملاح، ان شاء الله تكونوا فطرتوا مليح. ابوكم طاح عليا واحد النعاس، غسلت الماعين، شربت اتاي، قريب رقدت. تفرجت الحلقة الزوجة تاع دار الفشوش، I love it. تعرفوا قريب رقدت. مالهم هم الغاشي في الدار، سمحوا لي guys. المهم I'm so sorry guys اللي هاد الايامات مانيش نجي نحكي معاكم. كم تعرفوا راني saturée شويه، يعني شغل مشغولة بزاف، و surtout هذا رمضان. تقدروا تقولوا هذا اول رمضان اللي راني نطيب فيه sérieusement، parce que même العام اللي فات كنت نفطر لتحت عند عجوزتي وكانت هي اللي طيب، كنت ندير انا دوك صوالح صغيورين ومن ذاك ما نديرش. But هذا العام راكم فاهمين، وليت ربة بيت، انا قديمة دروك صاي، مانيش عروسه، سما اني نتعلم. لاني عاجبه روحي، تعرفوا راني عاجبه روحي، راني جايبتها.